كانت نوع من تطوير للمركز البحثي حينما يحمل هم هذه الأمة بعد ثورة عظيمة زي ثورة 25 يناير. فكرة المؤتمر المصري الحقيقة جت بناء على مبادرة من المهندس محمد منصور أبو عوف، يعرف نشاط المركز منذ فترة، وقال لنا أن إنتاجنا المعرفي والفكري مهم وأساسي في هذه المرحلة، ونحن في حاجة إلى تفعيل وصوله إلى قطاعات أوسع. وحين بادر بهذه الدعوة كنا في مركز الحضارة نعد لكيفية تحويل المركز من مركز بحثي إلى مركز تفكير استراتيجي، إيمانا بأن ما أنتجناه وأنتجه غيرنا في مجال الدراسات الحضارية ومجال المنظور الحضاري للظواهر الاجتماعية في مصر وفي الأمة العربية والإسلامية محتاج أن يفعل في برامج حركة وتفعيل أكثر. وطبعا مناخ الثورة أعطى حريات أكثر، وخصوصا للمرجعية لأصحاب المرجعية الحضارية أو المرجعية الإسلامية إنهم ينشطوا بدرجة أكبر. المؤتمر المصري هو المفروض ان هو هذا ملتقى فكري سياسي يجمع المفكرين واساتذه الجامعه وقاده الراي ونشطاء العمل المدني في محاوله لصياغه وبناء رؤيه حضاريه للنهضه في مصر، والعمل في نفس الوقت على صياغه مجموعه من السياسات والبرامج العمليه لتطبيق هذه الرؤيه على ارض الواقع. ومن ثم كانت فكره المؤتمر وانعقاد هذا المؤتمر أن يكون مؤسسة مستمرة تحاول متابعة النهوض المصري في حزم معينة تتعلق بالمفاصل التي تتعلق بالمجتمع، الإعلام، الشباب، مكافحة الفساد، التنمية، كل هذه المفاصل المهمة جدا. الهدف الأساسي أو الغاية الأساسية من هذا المؤتمر أن يلتقي أهل الفكر وأهل الحركة معا، بحيث الجهود التي يتم التوصل إليها في هذا المؤتمر تأخذ طريقها إلى التطبيق العملي عن طريق هذا التلاقي وتبادل الرؤى بين الطرفين. المبادرة دي بتتميز بخصائص وسمات مهمة جدا. أهم هذه الخصائص والسمات هي المسألة التي تتعلق بالشورى الجماعية، الاجتهاد الجماعي بصدد مسألة النهضة. طبيعي المؤتمر المصري هو بيشتغل على نهضة مصر ككل في المرحلة القادمة. احنا اتكلمنا كتير عن إزالة الآثار السالبة في المجتمع في الفترة الماضية، ولكن واجتمعنا كلنا على رفض الوضع القائم. الآن نحن نجتمع لاستشراف مستقبل أفضل. فكرة المؤتمر المصري يعني ستكون خارج الصندوق، لأنها ستبلور الرؤى والخبرات المختلفة للخبراء الذين سيشاركوا في هذا المؤتمر لوضع أفكار عملية وخبرات ورؤى عملية متعلقة بالنهوض. المؤتمر بيتحرك على أكثر من مستوى، هو عينه على أن يقدم رؤية وفي نفس الوقت يتابع الأحداث ويتخذ مواقف من الأحداث الجارية في نفس الوقت. المؤتمر المصري بيشتغل على عدة محاور كما ذكرت من قبل، المسألة التي تتعلق بالتعليم، الإعلام، النظام السياسي، المسألة التي تتعلق بتمكين الشباب، مكافحة الفساد والنظام الإداري، كل هذه الأمور. قضية رقم واحد هي قضية الاستقلال الحضاري. كيف نكون مستقلين، كيف يكون لنا رؤيتنا الخاصة ونموذجنا الخاص في كل حاجة، في السياسة وفي التعليم وفي التنمية وهكذا. يعني إن احنا نتجاوز يعني التقليد والتقليد الأعمى للآخرين وأن نكون أنفسنا. الفرق بين المؤتمر ده والمؤتمرات التانية، المؤتمر ده يمكن مش مستعجل قوي في انه يقدم شيء، لكنه عايز يقدم شيء على اساس ثابت. الفرق انا شايف ان المؤتمر ده بيتكلم عن ليه بنعمل كده، مش ازاي بنعمل كده. ازاي دي ناس كتيرة قوي سهل انها تقول، لكن ليه
وإيه الخلفيات وإيه المرجعية اللي بتحركنا، هو اللي ميز المجموعة دي. إذا أردنا فعلا لهذا البلد أن ينهض فلا بد أن تتضافر الجهود المختلفة، ولا بد أن يشترك الجميع في الحلم وفي التنفيذ، والإبقاء على أن يكون الفعل نابع من الأمة وليس نابع من الحكومة هي التي تصر، ولكن الأمة نفسها قادرة على ذلك. لن ننجح إلا بفكرنا ونماذجنا الخاصة بنا. فأنا رأيي أن أهم بعد من أبعاد المؤتمر يعني أن نبني أنفسنا بأنفسنا في جميع المجالات، يكون لينا شخصيتنا، يكون لينا نماذجنا في كل مجالات الحياة. نحن بحاجة إلى إعادة البناء على أسس صالحة، وإعادة البناء تستهدف أو تستلزم التفكير والتدبير قبل التعبير والتفعيل. التفكير فيه مؤكد كان سابق بالنسبة لانتخابات الرئاسة، لكن انتخابات الرئاسة حلقة مهمة في هذا الإطار، وإحنا مستعدين نتواصل مع أي مرشح ينجح بنقدم له هذه الرؤى بشكل من الأشكال وبشكل واضح، بحيث أنه هذه الرؤى جميعا يمكن أن تؤثر في مستقبل مصر ونهوضها الحالي. خلاصة أعمال هذا المؤتمر سيتم تقديمها إلى صانع القرار المصري، وربما هناك دلالة لاختيار آخر يونيو ليكون المؤتمر المصري الأول. وكنا نعتقد أنه بإذن الله عند تسليم السلطة لأول رئيس مدني منتخب أن نضع بين يديه خلاصة خبرات وعقول المختصين في الست ملفات الكبرى التي اخترناها كأول مرحلة للإصلاح، نضع بين يديه مثل هذه التصورات لعلها تساعده في اتخاذ قرارات الإصلاح، وتساعد الحكومة القادمة وتساعد صانعي القرار في مصر الثورة على البدء بمشروع نهضوي حقيقي يخدم المصريين ككل. نحن في حاجة إلى مثل هذا المؤتمر، لأن المؤتمر هو مؤتمر ممتد، يعني سوف يبدأ المؤتمر الأول في يونيو وسوف يمتد في ضوء النتائج التي تتحقق من هذا المؤتمر. المؤتمر المصري فرصة لإعادة بناء أنفسنا وفقا لرؤيتنا وتحيزاتنا وإمكاناتنا الذاتية.